بصوا يا جماعه المحل ده كمان فيه لبس وفيه ماركات من زارا. يعني بصوا دي من زارا، بصوا شكلها. بصوا كمان دي من زارا يا جماعه، دي ب 125، ولو خدتوا اتنين الواحده ب 75. 75 انت بتتكلمي جد؟ 75 ايه؟ 75 جنيه يعني يعني لو خدت اتنين اخد الواحده ب 75، لكن لو خدت الواحده ب 125 يا بلاش. ولو خدتي اكتر من اتنين هتاخدي الواحده ب 75. ايه ده؟ انا مش مصدقاها بجد، بس بجد اكبسوا عليها 75. بصوا يا جماعه الموديل ده فيه موديلات كتير، فيه موديلات حلوه قوي وماركات على فكره يا جماعه. انا من كتر الحاجه بصوا جميله يا جماعه، وفي الصيف وحلوه وطريه. بصوا حلاوه. ولو خدت اتنين الواحده ب 75. ايه ده يا جماعه؟ انا مش مصدقه بجد، بس فعلا بتقولي بجد. وانا هشتري منها على فكره قبل ما امشي عشان ادبسها في ال 75. بص يعني تخفيضات. البلوزه دي ب 75 لو خدت عليها واحده تاني ب 75. ايه ده؟ انتوا بتتكلموا جد؟ كل اللي هنا اللي موجود في الستاند كل ده الواحده ب 125، ولو خدتي اكتر من اتنين الواحده ب 75. ده ب 25 ب 25. بصوا الاسعار وبراندات، وبصوا الخامات ب 25. وانا اشتريت على فكره يا جماعه، عشان كده انا ابتديت اصدق. ده ب 25 عندها حاجات تحفه بجد بمقاسات حلوه. ده ب 25. بصوا كمان ده ب 25. بصوا ده بالتيكت بتاعها ب 25. بصوا يعني اي حاجه بلوزات ب 25. الفساتين عشان خاطر السفيره ب 100 جنيه عامله تخفيض عشان خاطر السفيره ب 150. بس اي حد يجي ب 100 جنيه. بصوا يا جماعه، بصوا ده ب 100 جنيه. 100 جنيه يا جماعه، 100 جنيه يعني رخيص. بصوا ده كمان، بصوا ده كمان بتبيعوا ب 150 وعشان خاطر السفيره بتبيعوا ب 100 جنيه. ده بلاش. بصوا يا جماعه العروض دي اي فستان ب 100 جنيه عشان السفيره، هي بتبيعه ب 150 بس عشان خاطر انا واللي هيجي يشوف يقول لها السفيره هتديهوله ب 100 جنيه. بصوا حلاوه الفساتين والوانها. بصوا يا جماعه بجميع المقاسات على فكره يا جماعه، وعلى فكره براندات، كله براندات. بصوا ب 100 جنيه الفستان، ب 100 جنيه عشان السفيره. بصوا حلاوته.